الطيبين الطاهرين. السلام على رسول الحسين وعلى عليه الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام على بطلة كربلاء العقيلة زينب. السلام على قمر بن هاشم بن فضل العباس ورحمة الله وبركاته. سيدي أبا عبد الله، هاهم خدمة زوارك ومن جوارك وفي حرمك، نشخص بأبصارنا نحو ضيعك، متوجهين بقلوبنا ودموعنا نحو عليائك، ننشد السلام عليك، معلنين الانتماء إليك، مستأذنين بالدخول إلى حرم تحف به ملائكة ربه، مبتدئين بآيات من الكتاب الكريم، ببركة الصلاة على محمد وآل محمد. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. قُلْ إِنَّمَا
بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. صدق الله العلي العظيم. نقف اجلالا واكراما لقراءه سوره الفاتحه على ارواح الشهداء الذين صدقوا ما عاهدوا الله عليه بالدفاع عن العراق وعن مقدساته من القوات المسلحه والحشد الشعبي المقدس، وعلى ارواح الشهداء الذين تم استهدافهم من قبل زمر الارهاب في مختلف محافظات العراق. فلنقرا لهم ولجميع شهداء محبي اهل البيت في مشارق الارض ومغاربها، لا سيما شهداء حزاء لقمه الضواريج الفاتحه مسبوقه بالصلاه على محمد وال محمد. نسأل الله العلي القدير أن يسكنهم فسيح جناته وأن يكرم ذويهم الصبر والسلوان. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. وسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك ابن أمير المؤمنين، السلام عليك ابن الصديقة الطاهرة سيدتي نساء العالمين، السلام عليك يا مولاي يا أبا عبد الله ورحمة الله وبركاته. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وتلوت الكتاب حق تلاوته وجاهدت في الله حق الجهاد وصبرت على الأذى في جنبه محتسبا حتى أتاك اليقين. وأشهد أن الذين خالفوك وحاربوك وأن الذين خذلوك والذين قتلوك ملعونون على لسان النبي الأمي، وقد خاب من افترى. لعن الله الظالمين لكم من الأولين والآخرين، وضاعف عليهم العذاب الأليم. أتيتك يا مولاي يا ابن رسول الله زائرا عارفا بحقك، مواليا لأوليائك معاديا لأعدائك، مستبصرا بالهدى الذي أنت عليه، عارفا بضلالة من خالفك، فاشفعني عند ربك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم صل على محمد وآل محمد، ووفقنا في يومنا هذا وليلتنا هذه وفي جميع أيامنا لاستعمال الخير وهجران الشر وشكر النعم واتباع السنن ومجانبة البدع والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وحياطة الإسلام وانتقاص الباطل وإذلاله ونصرة الحق وإعزازه وإرشاد الضال ومعاونة الضعيف وإدراك اللهيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين.
لبيك داعي الله، إن كان لم يجبك بدني عند استغاثتك ولساني عند استنصارك، فقد أجابك قلبي وسمعي وبصري. لبيك يا حسين، لبيك يا شهيد، لبيك يا حسين. سيدي أبا عبد الله، هذا نداء العقيدة من خدامكم، وأشهد أنكم ترون مقامي وتسمعون كلامي وتردون سلامي. في الخافقين حسين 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 حسين، بيان الرسالات والأنبياء أطلت به للملا كربلا، فاضت بناحر الهدى كل عين حسين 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 حسين، نداء العقيدة في الخافقين، نداء العقيدة في الخافقين، حسين إله السماء اصطفى، على العرش خط اسمه واجتبى، حسين على الشمس يعلو ضياء، ومن خاتم الأنبياء خطاها يا نوحة المجد والعارفين، وخامس أهل العبا الطاغرين، لأنت إمام بأمر السماء أطلت به للملا كربلا، وفاضت بناحر الهدى كل عين حسين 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 حسين، نداء العقيدة في الخافقين، نداء العقيدة في الخافقين، صلاة عليك وألف سلام، فأنت امتداد لخير الأنام، وأنت الشهيد وأنت الإمام، وفيض دمائك يجلو الظلام، أيا نفحة الروح والياسمين، ويا جذوة العزم والثائرين، فأنت العطاء وباب الرجاء أطلت به للملا كربلا، فاضت بناحر الهدى كل عين حسين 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 حسين، نداء العقيدة في الخافقين، نداء العقيدة في الخافقين، حسين حسين
حبى الله من قد حباك، وطوبى لمن نال حقا رضاك. فنحن اهتدينا بفيض دماك، ونحن اتبعنا بأمر خطاك. يا فخر فطر سوى المؤمنين، سنا قال باهي بك العالمين. وهذا صدى الخادم الأوفياء، أطلت به للملا كربلا، وفاضت بنحر الهدى كل عين. حسين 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 حسين، نداء العقيدة في الخافقين، نداء العقيدة في الخافقين. حسين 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 حسين، العايش بخيرك ما حد إلي غيرك. أبا عبد الله حسين يا العايش حد إلي غيرك. الله لا يحرمني منك يا حسين، الله لا يحرمني منك يا حسين. بالأرض وحدي التفيت، غير وجهك ما شفيت. بالأرض وحدي التفيت، غير وجهك ما شفيت. أنا يم بابك عبيد، ما تشتريني والله خوش ابكي واوين، وما اميل مني الحزين. حطني تحت التجربة واسمعوني، ازدحام مضيع عقلي جيت بالحضرة. خلي أفرح صيحة تكفليت أمره، رايد لبس نظرة عليكم مكي الزغرة، رايد لبس نظرة عليكم مكي الزغرة. ناظرة ويحسبها على خادمك دين، الله لا يحرمني منك يا حسين. الحمد لله والشكر بخدمتك قاضي العمور، واسألي الزغرة علي شقد بجيتك. شايل بعيني
النهار يجري ويطاري النحار. الله ينساني إذا لحظة نسيتك، عايف الدنيا ورايا وحافي أمشي لك، إحسيا لا تحرمني من أنفاسك يدخيلك، ضم لي على صدرك خلينا نشم نحرك، ضمني على صدرك خلينا نشم نحرك، رايد ابكي ما بجالك أعمى عين. الله لا يحرمني منك يا حسين، أنا الزغرة وعليك يزود، يما يما غماي غماي غماي، وشفت جسمك سليب بوصاب أماي، دمك خضبت يا حسين، يما يما بدمك خضبت يا حسين، يما غماي حنا ظهري مصاب الغاضريه، هيا هيا حنا ظهري مصاب الغايه، هيا عماتي كربلة ومشاتها بالقلب جمراتها، كربلة ومشاتها بالقلب جمراتها، أنا زين العابدين أنا زين على فراش الموت والدمع جرية، ما نسيتي شلون أنسى الغاضرية، عمتي من صحت أثار خلت بي يا أبو فاضل شب والخمة علي، ما سمعها قامت تناديني قالت لي عم مروتك طفيني، بالي كل صيحاتها